لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ المهم انا دايره الجبل فوق راسي، ماشي فوطه، جبل عرفتوا راسك كنحس به ثقيل. لقيتوني يلاه فقت اختكم مدكدكه، ولقيتوني يلاه فقت. البارح دوزت اكفس ليله في حياتي لحقاش كنت مريضه، ودابا لقيتوني فقت كيف ما قلت لكم. غادي نقاد المسائل ديالي حيتاش دوجت اون فوا فقت دوجت، لحقاش البارح عراقيت، وراكم عارفين واش كتكونوا مرات كتشربوا الدواء وكتعرقوا داكشي، فخاص ضروري تدوشوا. فقت دوجت وحرصت على انه ما يضربنيش البرد مره واحده اخرى. فدابا غادي ندير لي سيتاب ديالي مور الحمام، يعني دودورون، لا كريم هيدراتونط، نحيد حجباني شي شويه فهمتوا. شوفوا هاد الحبيبه كتسلم عليكم تتقول لكم هاي، عرفتو كتضرني ومنفوخه من الداخل، حبوبه داخليه ماشي خارجيه. وحجباني ها هما على طبيعتهم، هانتوما شفتوهم على طبيعتهم. دونك عاد غادي نقص منهم واحد شويه حيت غلاض. شوفوا وهذا الشيء راني ناقصه بزاف، وحجباني غلاض يا اختي انت كتشوفي. المهم كيف ما قلت لكم غادي ندير ديك المراحل بلا ما نصورهم لكم، راكم عارفينهم، ديال دودورون، كريم، تحيدي الزغب. بالنسبه باش كنحيد الزغب راه ديما تنبارطاجيه معكم، اللي هو هذا الموس هذا ديال الفلامينغو، هذا به زعما كان به تنخدم انا. غير هو دابا ما بقيتش كنحيد هكاك، يعني وليت كندير اويلي يا اختي، وليت كندير كريم هيدراتاسيون، اويلي وليت كندير كريم هيدراتاسيون ها هي، وعاد كنحيد. فهمتوا البلان؟ يعني كندهن شي حاجه في وجهي وعاد كنحيد، وماشي بالضروره تستخدموا هذه، اي كريم عندكم يكون كيناسب البشره ديالكم. ويا صافي دابا غادي نمشي نقاد اموري باش عاد نمشي ندير شي حاجه نفطرها. يا بالطبيطات ديالي دابا لقيتوني غادي ندير السيروم لشعري اللي هو هذا، ديما تنبارطاجيه معكم. صراحه تيدوز بزاف، راه فايته هضرت لكم عليه في الانستغرام، داكشي علاش كنقول لكم تابعوني في الانستغرام ديالي، حيت شي حوايج ما كنحطهمش هنا في يوتيوب كيكونوا في الانستغرام، فهمتوا؟ فكان ابليكي شويه ديال السيروم غير في هاد التالي ديال شعري، ريحته زوينه البنات. التالي ديال شعري داكشي اللي كيبقى كندوزو بحال هكا فوق راسي ياكو. ثاني حاجه اللي غادي نابليكي هي المشطه ديالي، غادي نابليكي فيها هاد الريحه ديال الشعر، تديوش عليا، نابليكي فيها الريحه ديال الشعر، وعاد غادي نمشط شعري باش ما نرشهاش ديريكتومون شعري. بالنسبه لهذه راها ريحه ديال الشعر، ديجا مكتوبه فيها ديال الشعر، يعني ماشي ريحه ديال الذات ولا شي حاجه، هذه بارفان خاص بالشعر ياكو بحال هكا. وما غاديش نصايب شعري دابا حيت جاتني السخفه وبغيت نفطر الصراحه. عاد غادي نمشي نشف شعري، وعاد غادي نشوف واش غادي نصايبو اولا غير غادي نشفو. قبل ما ندخل الحمام شنو كنت مشهيه نفطر؟ كنت مشهيه نفطر موسلي اللي هو كيكون مثلا الشوفان مع اللوز مع الكركاع مع الزبيب مع عندي هنايا هانتوما، راه ديجا كنت شاركته معكم، كيجي بحال هكا، راه كنشريه، ولكن كاين الناس اللي كيصوبوه برافو عليهم، راه بامكانكم تصوبوه، كتشريوه الشوفان وكتشريو المكسرات وداكشي وكتصوبوه في الدار، احسن لكم ما تشريوه، حيت راه غير هاد الزقه هادي ب 25 درهم. وبغيت زعما نخلط معاه بيرلي وناكل باش شويه ديال الطاقه شويه ديال الانرجي، وفي نفس الوقت مشهيه الباكيت. لقيت بابا جايب لي مسكين الباكيت راه وجديد، فراكم عارفين مشهيه باكيت مع فرماج ومشهيه هذا، فاش بان ليكم؟ المهم هذا غنخليه ابار ياكو، وانا غنشوف ماذا سافعل. اول حاجه ضروري لي تيزان ديالي، هذه حاجه ضروريه الصباح، وليت مبليه بهم بحال القهوه، والله هذه حاجه ضروريه.
يا الكبيدات هذا هو الفطور ديالي كيف ما قلت لكم وكيف ما شفتوا. هنايا درت داك الموسلي مع بيرلي. والبنات اللي ما كيعرفوش بيرلي، ما كنهضرش على المغاربه، لي زالجيريان وبزاف اللي ما كيكونوش عارفين شنو هو بيرلي، تقدروا ديروا جيرفي الا كان عندكم، سينو اي ياغورت عندكم، اي ياغورت تقدروا ديروه، ماشي ضروري هاد الماركه. فالباغيت فيه الشاركوتري بالبوافغ والفرماج، واكيد البليه ديالي. هادشي ما غيبقاش، هادشي جو بونس، وكنتمنى انهم يكونوا اخر قراعين، ونقدر كاع ما نكملهمش، ونقدر كاع ما نقربش ليهم، وغنبقى نكراطي شويه بشويه. بحال دابا كنت كنشرب قرعه باغ جور، غادي نولي نشرب كويس في النهار، كافي صافي، شويه اختي بشويه حتى نوصل داك الهدف اللي حنا بغيناه. وايضا الاكل الصحي كيف ما قلت لكم وقت الصباح، نتوما شفتوا راه هذا راه صحي، الخبز الفرomage راه كل حاجه صحيه. فهادشي كيكون اصلا في الفطور الصراحه. المهم شويه بشويه حتى نولفوا السيستم جديد ونقتنعوا بالفكره. بدات تشوفوا ماما بابا يلاه جاو شنو جابوا لي. جابوا لي جوج، هانتوما كيحمقوا شوفوا كياتا. تقول لك فوقاش تكبري، ما نكبرش، بغيتش نكبر علاش اختي. دابا هاد جوج خصنا نقلبوا لهم على شي سميات. يلاه عطيوني سميات، نديرو بحال ميمي مسميه واحد بوشعيب. يلا نتوما قولوا لي اشنو نسميو هاد الجوج. يلا سميات من عندكم، والسميه اللي عجبتني غنسميهم. يلا على ديك الروينه اللي كاينه اللور، انا نشفت شعري بالريح بارد، ما درت لا زعما لا سيشوار لا والو، بالريح بارد عرفتوا. ولكن اللي كيعصبني هو هاد الجدوره. شوفوا كيبقاو يديروا هاد الجدوره، هانتوما كيبقاو بحال كيتبوك ليا من الجدر. و المهم انا نخليه بحال هكا دابا، ما غنزيدو لا سيروم لا حتى شي حاجه، غادي نخليه هكذا. شوفوا دابا كيفاش فيه الفوليوم وكيفاش كيبان قوي. غير شويه غادي يضربوا الريح غيدير عرفتي كيولي لاصق عليا بحال هكا. انا هذا هو شعري، عرفتني غدا الصباح غنفيق غنلقى شعري مزيد. فما عرفتش الكارثه عندي مع هذا الشعر الصراحه، ولكن ماشي مشكل، الحمد لله على اي حاجه. دابا شويه بديت كنعالجو من تساقط، كنحاول انني ما نخليش شعري يطيح بزاف. كندير الزيوت الصراحه، كندير الزيوت باش شعري ما يطيحش. تكونوا شفتوا الاهداف ديالي ديال 2022 فيهم شعري ما غنديرش زعما باش يطوال، ولا انا اصلا ما عزيزش عليا الشعر طوال، عزيز عليا الشعري بحال هكا. وفاش كندير اكستنسيون غير باش نبدل اللوك وصافي. اما انا عزيز عليا الشعر هكا زعما صغيور. اما كنت كنبغي الشعر طويل غنمشي ندير دي اكستنسيون ديما حتى يطول شعري وصافي. المهم كيف ما قلت لكم غادي نحاول نعتني بشعري. كندير له الزيوت، نوريكم واحد الزيت اللي كندير دابا لشعري اللي هو هذا. هانتوما راه ديجا كنت هضرت لكم عليه، هذا زيت بالاعشاب. وحاولوا ديما الاعشاب ديالكم اولا الزيوت ديالكم اللي كتستخدموا حاولوا يكونوا في قريعات بحال هكا مغموقين. سينون تقدروا ديروه بوحديتكم. انا غادي ندير واحد الخلطه ديال واحد الزيوت، الا بغيتوا نشاركها معكم قولوها لي. واحد الخلطه ديال الزيوت زوينه ومجربه عند اقرب الناس عندي، وشفت النتيجه صراحه. غير على التساقط، لان شعري انا كيتساقط بزاف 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 بزاف. شي نهار غنفيق غنلقى شي فرصاده من شعري ما كايناش. وصافي دابا غادي نتربوزا، غادي نرتاح لانني يلاه فطرت الصراحه. ماما جات، راه وريتكم داكشي اللي جابوا ليا. فرحت وحسيت بالسعاده. سينون كما قلت لكم غادي نجلس نتروبوزا، عندي شي فيديوهات خصني ندير لهم المونتاج ونرتاح شويه حيت راني مازال عيانه الصراحه. ومن بعد غادي نقدر نخرج. علاش لا ما نخرجوش نبدلوا الجو وداكشي. نتسنى هيام حيت عندها واحد الشغال. اون فوا تسالي غادي تكونتاكتيني ونشوف واش غادي ندير. بدات عرفتو عاوتاني حسيت بديك لافاتيك، كنت جالسه كنمونطي لي فيديو وداكشي وجاتني ديك لافاتيك ديال عاوتاني ديال السخانه وداكشي. راه ماشي كورونا ولكن ضربني البرد، حيت كضرني هاد البلاصه هادي ديال سرتي كضرني فاش كان بحال هكا، فاش كنبرك على سرتي كضرني وتجيب لي بحال السخفه. و صافي زعما ماشي زعما شي حاجه اللي كراف ولا، ولكن عانيت منها البارح. ودابا عشان جاتني لافاتيك دونك غادي نمشي نشرب الدواء. عرفتو كيحمقني نقيس هكا في شعري وما نلقاش لي بوينت وما نلقاش داكشي محروق وداك الروينه. راكم شفتوا راه حيدت هادشي كامل حيتاش كان محروق، كان فريمون مشوط وما كانش هكا عامر من التحت، كان خفيف طويل ولا رقيق صغيور هكذا. حسن الصراحه.
البنات كيقولوا لي صفاء عافاك بدي الفرقه شويه، ولكن راه كيفاش غادي نشرح لكم الفرقه هي اللي كتعجبني. واش فهمتوا؟ ما عرفتش هي كتعجبني. شحال هذه كنت مبليه بجنب هكا، قولوا لي كي جيت، كتبوا لي في لي كومونتير واش يعجبكم زعما جنب شعري هكا اولا فرقه. وعرفتوا راه كتجنب نبقى نقيس في شعري، حيت البنات اللي شعرهم كيتزيد تحاولوا انكم ما تبقاوش تقيسوا في شعركم اولا تلعبوا في الفروه راسكم اولا تبقاو ديروا هكا، حيت شحال ما قصتوا شعركم شحال ما غيبدا يفرز الزيوت وغادي يتزيد لكم. فوالا دابا غادي نمشي ناخذ الدواء ونرتاح نتروبوزا بيد ما جا بابا وبيد ما يجيب لي الطوموبيل، حيت ما عنديش دابا الطوموبيل. دعوا معايا ربي يسهل ليا في طوموبيل صراحه. راه شوفوا ممكن ناخذ طوموبيل وممكن كلشي ساهل، وسورتو دابا داكشي الكريدي. تخيل طوموبيل كتستخدم بالكريدي وكتخلصي 800 درهم في الشهر. راه هادي شفتها مي ما نقولش لا مارك شنو هي، ما نقولش زعما الماركه ديال الطوموبيل شنو هي، حيت ما كاينش نديروا لا بوب. فكيف ما قلت لكم كاين طوموبيلات اللي كتخلصي 800 درهم في الشهر وهانتي الطوموبيل، ولكن حنا ما بغيناش داك جونغ، ما بغيتش زعما داك الكريدي وما بغيتش داك التزيار. واخا ما غيكونش تزيار مي يعني غتبقى تدخلك الصالير يقطعوا لك منها واحد شويه، ولكن ما بغيتش. دابا كنبقى نقول زعما فوالا كاينه الطوموبيل ديال بابا ما كاينليش داك التزيار صافي حتى من بعد نساليو هادشي ديال الدار وداك الشيء، وعاد ديك الساعه نشوفوا حوايج اخرين، حيت تابعني شي حوايج احسن من الطوموبيل كثار من الطوموبيل خاصنا نقادوهم من الوالا، وعاد ديك الساعه نفكروا في الطوموبيل. يعني غنفكر في الطوموبيل الا كانت ما عنديش ديجا، يعني ما كايناش باش غنتحرك، ولكن ملي كاينه ديال بابا ماشي مشكل. وانا الوحيده اللي عند بابا، يعني ما غنتقاتلش انا وشي حد على الطوموبيل صافي. وفوالا دونك دابا غنمشي نشرب الدواء ونرتاح الله يسهل عليا وعليكم كاملين في داكشي اللي نتوما بغيتوه، في داكشي اللي نتوما كتمناوه. انا ما كان جايز فراسكم ضربتها بواحد النعسه. دابا يلاه في وقت صونات عليا ويام قالت لي صافي انا شويه غادي نجي عندك. ايوا وفقت، كنحس براسي مطحطحه عرفتو مساليه، ولكن غادي نوض ماشي مشكل، حيت ما انا من نوع الناس اللي ما كنجلس في الفراش الا وكنكون صافي وصلت بيا للجدر عاد كنجلس في الفراش. اما فاش كنكون مريضه كنحاول نقاوم انني نوض نخرج نبدل الوقت باش ما نبقاش، حيت الا بقيت بحال هكا في الفراش مريضه صافي غتكفس عليا وغنمرض بزاف. شكون اللي بحالي، حيت انا من هذا النوع. ولا نضت شويه وقاومت واخا كنعيا الصراحه مي صافا، المهم ما نبقاش جالسه بحال هكا فهمتوا. شوف الاخت شنو جالسه كدير، جات وضربتها بغديوه وقلت لها كلي الدسم، ما بغيتش ناكل الدسم. ساعه كندور دويره وكناكل كنتفكر داكشي اللي قلت لكم، الاهداف حتى ليا ولدي. عرفتوا البنات شنو اللي نسيت ما درتش لي دغاطاسيون بالنسبه ليديا. كنشوف دابا يدي عرفتوا ناشفين مع خرجت من الحمام وما نشفتش يدي سخفانه، وبابا جالسين كيصايبوا الجرده هو والجيران وصافي. هي هاد الهبيله عرفتوا حدايا واحد الوليد صغير ما بغيتش نبينو، راكم عارفين كيحمق ضربني الضو. قلت لكم دابا غادي نمشي نجيب خالتي ونمشي نجلسوا مع ماما واحد شويه في شي بلايصه. خرجت انا وهدام نرجع للدار ونوريكم شنو داكشي اللي تقديت، لحقاش خديت شي حاجه ديال التقديه، ولكن داكشي اللي تقديته حطيته في الدار. مشيت للدار حطيته ودزت مور خالتي رديتها للدار، يعني لدارها كثرت عليكم الدار. وسينو شوفوا هي ما عرفتش راه جايه واحد الكآبه شوف خطيره. كنا مبلانيين غادي تمشي تبات معايا دابا نصور واحد الفيديو ليكم زوين غادي يعجبكم، انا متاكده زعما غادي يعجبكم. يلا صونت على با قالت لي الو فلان راه غادي نبات مع صفاء، صافي سي كونفيرمي. انا يلا كنهضر انا في التليفون جاني ابل ديال بابا جاوبته قال لي اجي راه غادي نمشيو عند خالتك دابا، راك زعما في راكي واش جايه ولا. صافي بقيت كندور في عويناتي وكنشوف ومبلانيه زعما هكا نكمل معاكم النهار في الدار وداكشي. المهم شنو ما كان، حيت الا مشيت دبلاصت عند العائله راه ما كنصورش عند العائله، انا مخلياهم ابار هاد السوشيال ميديا. مي المهم انا غادي نشوف شنو ما كان نرد عليكم. انا بغيت غير نبارطاجي معكم شنو اللي شريت. خديت فرomage حيت ديرنيغمون انا مريضه ومحتاجه داكشي اللي فيه
راكم عارفين شو سميتو لينيرجي وداكشي. فخديت فرomage. هذا فرomage فيلمان بقات هي وحيده، خديتها انا بقات غير وحده. هادشي من بين وخلاص. وليت خديت هاد لا بروموسيون حيت مابقاش فيها بزاف. هاد لا بروموسيون حيت شحال ديما هبطت للكارفور وداكشي، فهاد لا بروموسيون زوينه صراحه. يبقاو محطوطين تنحتاجهم. خديت هذا فرomage ديال الدهين بحال هكا في الصباح. شي مره ما كنكونش باغا ندير داك شنو سميتو داك الفرomage مثلث، تيعجبني هذا. ياك هاد الماء وما شربت منها حتى وزه. وخديت هذه شتا جديده مكتوب فيها كراميل، بغيت زعما نجربها. هادشي اللي خديت. سينون هذه لقيتها عند ديك صحاب 5 دراهم، كنحتاجها بزاف فاش كنبغي نشرب مثلا حريره صوبه المريقه اندومي شي حاجه بحال هكا. كتعجبني ناكل بهذه الصراحه، هذه كتجي زوينه. صافي هادو زعما هما لي تروك اللي خديت. ايوا صافي. عرفتو كنحاول نبقى نولف نشرب الماء ديال القريعات، ميمكنش. عرفتي ضربيني احسن، راه ميمكنش. واحد المذاق في شكل بعدا انا شخصيا ما كيعجبنيش. المهم نستفاد شي كل حاجه بلاصتها. وغاز اليوم بحال درت داك الصيام المتقطع، يعني كليت حدي في الصباح، من موراها ما وليتش كليت، مورا كليت غير داك الحوت اللي شفتو بلا خبز بلا والو. ودابا غادي ناخذ سالاد بحال هكا. وبغيت نجرب هذا الفرomage هذا، غادي ندير شويه في هذا الباكيت هذا باش نجرب زعما لو ديالو، حيت انا صراحه ماشي زعما شي وحده غليظه، ولكن كوميم داكشي اللي فيه السكريات وداك الروينه ما بغيتش نبقى ناكلها. وإلا قلت لكم انا المناضه ما شربتهاش اليوم، نيفر والله ما شربتها. برافو عليا. دونك دابا غادي ندير هذا في خبيز ونزيد عليه وحيده من هاد لا شاركوتري وشلاضه وصافي. في الكبيدات هانتوما درت الباكيت فيه فرomage ولانشون، حيت راكم عارفين مريضه ما عنديش لونفي باش ناكل شي حاجه اخرى. صراحه كنت مشهيه الصوبه ديال الخضر، عرفتوا ديك الصوبه اللي كيكون فيها الخضر مقطعين طريفات مربعات، هذيك اللي كنت مشهيه. ولكن صافي با غاف ما جاتش، عاد نجي دابا ونقول ماما تصايبها ولا هذا. صافي غادي ناخذ سالاد وفعوت المناضه غنبقى، حيت هذا كنت كنشربو غير في الليل وبارفوا هذا كنت كنشربو في الصباح وبارفوا في الليل تنبغي هكا نشرب مره. ولكن دابا غنبقى نشربو نعوض به المناضه، حيت المناضه فريمون هلكاتني انا. بالنسبه للبنات اللي سولوني على الطبيله ديال الناموسيه، راه كانت ديسپونيبل في كارفور، كانت ديسپونيبل في مرجان. فيها هنا فين كتحط التليفون بحال هكا عرض اولا طول، وفيها هنا فين كتخبعي شي حاجه ديالك الا بغيتي، وهنا الا بغيتي تحطي شي حاجه ديال بواسون، سينون تحطي هكا دي ستيلو. هنايا الشارجور ديال البيسي الا بغيتي، وفيها حتى هاد البلاصه، يعني كتقرب لك بزاف ديال الحوايج وكتجلسي غير في بلاصتك. الكبيدات ديالي عرفتو نعست ما حسيتش براسي، دابا عاد فقت وبغيت ندير لكم لافان ديال هذا الفلوق. هذا فلوق مريضه مطحطحه، ولكن واخا هكا كنتوحشكم كنتوشح. راه مين بديت الفلوق وانا كنخطا، كنتوحش لي كومونتير ديالكم، تنبغي نهضر معكم نجاوبكم في لي كومونتير، يعني كوميم كنحس براسي قريبه لكم هكاك شويه. وصافي هذا ما كان. شكرا بزاف الناس اللي غيتعاونوا معايا بالشفاء، شكرا بزاف لكم، حيت عارفه الناس زوينين قلبهم زوين. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. حاولت اني نبدل هكا شويه الجو معكم ونخرجوا وداكشي، ولكن الله غالب انتم كتشوفوا. نشوفكم في الفيديو الجاي.